هاد البياسات الاصدقاء راكم كاع عارفينهم، كيخدموا الدروج، كيركبوا في البوطون هما الاولين. ويني من اشنو انت كمعلم اشنو اللي فضل ليك؟ واش تسبق تركب هاد البياسات وتسودي، ولا تمشي تركب بالشوفي اللي تيكون فيه بزاف ديال المعاناه وبزاف ديال التريكير وتيقدر ما تيشدش ليك داك الشوفي؟ ولا تصيفط هاد البياسات هما الاولين ويخرجهم ليك المعلم بناي ولا من الفايونس من البوطون، ولا تركب بالشوفي؟ اشنو اللي كيجيك مليح انت؟